نهضروا شوية على المرتفق، شنو هو les options اللي كاين، sachant que ما عندهمش assez de temps؟ C'est les options اللي تيخليهم ماشي ضروري يكونوا حاضرين. يعني موظف يتلاح في la restauration، لا، على ود ما يمكنش يتبع وتيجي في الاخر ما تفهمش la recette كثيرة وما تبقاوش فلوس وكيفاش. Donc اي حاجة اللي تطلب حضور او تتبع ميداني، لا. Donc شنو تيبقى؟ Moi je pense tout ce qui est commerce، علاش لا؟ يعني هو تيكون موجدين une stratégie d'achat ou de vente، ولا عارف مع شكون خدام، عارف les fournisseurs، عارف هذا، pourquoi pas tout ce qui est vente، très bien. وتقدر تجيري يمكن حاجة à distance شويه، ماشي مشكل. Ce qui est investissement، اللي دابا تلقى ثلاثة، أربعة، خمسة حتى سبعة ديال الناس تيتشاركوا في un appartement او un studio وتيبداو يكريو. هذا là aussi c'est un investissement اللي تيخلي شي بركه، mais il n'y a pas besoin تكون حاضر انت. بزاف اللي تلاقيتهم، مع الاسف les investissements ما عطاوش parce que حط فلوسو في شي حاجة اللي خاص خاص توقف عليها. خاص توقف عليها.